احنا دلوقتي هنتكلم على عملية الإنقاذ للركاب. هنفتح عندي المقبض الأحمر. في كل المكانات هيبقى المقبض لونه أحمر علشان اللون الأحمر بيبان في أقل ضوء. الفرامل الوضعية بتاعتها هتبقى مختلفة من مكنة لمكنة. في مكنة بتبقى تتزق يمين أو شمال، في مكنة بتتضغط فوق أو لتحت، وفي مكنة بتروح بتبقى السلاح بتاعها بيبقى واقف او الدراع بتاعها بيبقى واقف، بتزقه يمين او شمال عليك او على الناحيه الثانيه. يفضل ان سيادتك ما تبقاش من ناحيه الطاره، علشان خاطر الطاره وهي ماشيه ما يبقاش في اي متعلقات معاك تتعلق هنا في الواير وهي بتتحرك. يعني حط ايدك كده في الواير، تمام؟ يعني انا لو ابتديت ان انا انزل كده او اطلع الناحيه الثانيه، الهدوم بتاع في ارض الانقاذ ما يتعلقش هنا. المكنه عندي او الكابينه فيها وزنين قصاد بعض، التقل والكابينه. لو عندي عدد افراد الكابينه كامل، فالكابينه هتبقى اتقل. بمجرد ان انا افتح الكابينه هتنزل معايا. لو ان الكابينه فيها فرد او خفيفه، يعني فيها حد صغير او وزن صغير، هيبقى التقل بالنسبه لي اتقل، فهتطلع لفوق بسهوله. يعني كده انا الكابينه عندي فول لود، فعشان كده الكابينه بتنزل بسرعه. يعني افتح الفرامل الكابينه بالنسبه لي بتنزل، تمام؟ التقل عندي اخف من الوزن، فانا هدور اول حاجه هعملها ان انا هفصل الكهرباء. وده اول حاجه، دي حاجه امان علشانك، لان لو اشتغلت الطاره ديت بتمشي بسرعه عاليه جدا، فممكن ان هي تعمل لك مشكله في ايدك، تكسر ايدك او تخلع ايدك يعني. فخلي بالك من النقطه ديت. انا هزق الدراع هيفتح لي الفخدتين بتوع الفرامل، فالطاره معايا هتبقى حره، تمام؟ هاخدها لغايه في شريط علام بيبقى موجود، بويه بتبقى موجوده على الواير، بظبط البويه ديت على الكاميرا، فدي بيديني الليفل بتاع الدور بتاعي. البويه ديت بيفضل ان هي تبقى لون فاتح علشان مع اقل ضوء تبان معايا، وفي نفس الوقت الواير بيبقى غامق مطرح الاتربه والزيوت الموجوده فيه، فاللون الوحيد اللي هيبان معاك هو اللون الفاتح. فيفضل ان هي تبقى ابيض، تبقى لون اصفر، يعني يفضل ان هو يبقى لون من الفواتح، تمام؟ ده هفضل احرك الطاره. الطاره معايا عدد لفات بيديني لفه واحده من هنا، فما تستعجلش. يعني انت لو حسيت ان انت مشيت ياما مفيش مشكله، هي الطاره معاك بتمشي بالراحه، طاره المكنه. ولو لقيت ان طاره المكنه بتتحرك بسرعه، الطاره بتاعت الوايرات بتتحرك بسرعه ومش قادر ان انت تلمها، او ان سرعه الطاره ديت ابتدت ان هي تبقى كتير عليك، هتسيب ايدك من على الدراع الاحمر دوت، هيقفل تاني الفرامل. الفرامل فيها سوسته، فلو سيادتك سبتها هي اوتوماتيك هتقفل، فما تقلقش. ما فيش مشكله عندك ان انت تدور على ان انا اامن الاسانسير تاني ازاي. يعني انت متوقع ان انا فتحت الفرامل عايز بقى ادور على دراع تاني عشان يقفلها؟ لا، هو نفس الدراع، مجرد ان انت بتسيبه بيقفل لك الفرامل، تمام؟ كده هبتدي ان انا احرك لغايه الدور اللي انا محتاجه، او اقرب دور بالنسبه لي، يا فوق يا تحت. هو الاسانسير لو واقف قصاد دور اوتوماتيك الباب بتاعه هيفتح، لو نص اوتوماتيك، يعني لو الباب نص اوتوماتيك هيفتح. لو الباب اوتوماتيك، طالما ان انت فصلت التيار، الباب الاوتوماتيك ما عليهوش اي حاجه خالص تخليه ان هو يفضل شادد. يعني خلي اللي جوه يبقى مطمن وهادي. هتكلمه من وقت للتاني علشان يحس ان في حد مستجيب معاه. ما تخليهوش ان هو يفتح الباب الاوتوماتيك بقوه، وخليه ان هو ثابت زي ما هو. انت بعد ما هو يقف على الدور، يا اما انت هتفتح الباب الخارجي بمفتاح طوارئ، يا اما هو هيفتح الباب الداخلي بايديه الاثنين، هيفتح معاه الباب الخارجي. ده في حاله ان الاثنين وقفوا قصاد بعض. ودي دي وظيفه العلام اللي بيبقى على الواير، تمام؟